لو جينا خدنا اي ست على جنب وقلنا لها ايه اكتر مشكلة بتقابلك مع جوزك، هتقولك الاهتمام. الاهتمام ما بيطلبش، ده حتى لما باجي اتكلم معاه ما بيسمعنيش. ده انا حتى بفتكر عيد ميلاده وهو عمره ما افتكر عيد ميلادي، وكل لما اجي اكلمه على حاجه يقول لي يا ستي ما تكبريش الموضوع، ده الدنيا يعني ابسط من انتي بتتكلمي فيها دي. ولو جيت كلمت اي راجل على جنب هيقول لك يا سيدي ده مخها صغير، ده عامله لي من الحبه قب، ده كل حاجه مركزه فيها، ده مش عتقاني تفاصيل التفاصيل بتركز فيها. هي الفكره كلها في ان احنا علشان ننجح في اي علاقه ما بين الراجل والست، اول خطوه هي فهم طبيعه الشخص نفسه. طبيعه الراجل غير طبيعه الست. الراجل اصله سيدنا ادم، مخلوق من التراب، فاصله الانتاج، العمل، صلب جد، عايز يشتغل، عايز ينجز. مشاعره موجودة، بس يعني أكيد هتبقى موجودة، بس هو مش بتبقى هي الأساس بالنسبة له. لكن الست مخلوقة من الضلع اللي جنب القلب لسيدنا آدم، فدايما مشاعرها هي اللي غالبة عليها في كل حاجة، بتهتم بالتفاصيل، مفيش حاجة بتفوتها، لأن دي طبيعة شخصيتها. فالطبيعة اللي ربنا خلق الواحد عليها هو أكيد هيحن للأصل اللي اتخلق عليه. فعلشان كده احنا موجودين علشان نكمل بعض، مش عشان ناكل في بعض.